راديو تيسناف. أكيد وين مولود حفير ديال الخبرات والسوق علي عاون وزير الصناعة تاكد الغلة الندوي خبر ديالنا سي أم بواقي بلي مولاني يدري من إيقوين مورث باش بلان فلاس لوزينات نسن وقيم نسمع طولن التان سنتوكس مورثني. سراب السيرويا اللي يجي البلاني هازوت 26 مليون نشجر جارو سكاس 2020 2026 وريمار زون زي سايلي أزين ذي 13 الولايات في تيماض البراج أزيزاو نشجر. أكثر 8 غي قنطرن الكيفيك سيزان السربس سلمان سمنتو يمضن ذي الحدود كذا المروك والسربس سلمان سيزان سيرجيت النظن حساب ذا قرضان الكاشيات سنخدم مني مزيانا أنزرت الراي مولان وراشن فيكتيو. ربورتاج نغوسو ذي سويحثو نبذو عيطان دونيك زنوزان يضغوان الماكل تقل البحر باش تعاونا نخفاو نسن. ربورتاج نغوسو أكدي ذي زنوزان اللي بيني ذي البحر أكدور فيقنا عبد النور بوريج. ذي الأخبارات في اللجنة السني فلسطيني تونغن نصبح وذي فلسطيني تواتفن وذي مرث الجابون خلال إغيرن تمراغ لجناس إيكزاورن وضوف الحكم سوغيل سكن قبل العسكر ذي الثاني. إذا غني دي صادن ذي كل مكان سنون دازم لك سلازيون الخبرات نغ وسو. يدبر إذن ذا الأربعة وقرضان نتمرث المجيد تبوني ودبر مزونا العسكر لوزين تمحدك تدبر فملقان تسرمك يعلين لمان أملقا ذي ديال البحث في الحالة نتمورث. سربس لمن يم خلفن تاقن سمنع الناس في 8 غي قنطر الكيف في الحدود كذا المروك جار 23 29 سكيرو او تيدين على حساب المقالنا الوزراء انت محدك بحال ما نك تواتفني ل 31 مدن سكدا يقرن الترافيك نلكيف على حساب ما كيتخبر الوزراء انت محدك. ويسقسنو نقولا سربس لمان ولا تسيزان وتطفن الحساب ذا قرضان لأن الكاشيات استخدمت مزيانا قم كان الكيف الكاشياتو استخدم لهن ولا ورشن يقدودن ذي ليكولاث الشي وغنيوي المسؤولية مولان ورشنو مكزرني مولان ورشنو قدغيو إدي الفن ذا جديد ذي مرثنا أدنسل تشراغ زيسن يسقسانو رفيقنا إبراهيم عطافي. ما تقدرش تحتفظ بولدك في البيت طوال 24 ساعة، لازم يروح المدرسة، لازم يروح يلعب مع الاولاد نتاعو مع الاصدقاء نتاعو، ما نرفعوش الراية البيضاء، ولكن نكافحوا قدر المستطاع، النصائح في البيت، الارشادات، التوجيهات، وبعض الاحيان حتى نحاولوا نتبعوهم. تربيه الوالدين يتبعوهم في المؤسسات التربوية، يعسوهم، surtout كاين واحد الظاهرة تاع الوالدين اللي يخلوا ولادهم يسهروا في الليل في عمر 10 سنين 8 سنين سهران حتى 10 11 12، ومن بعد يجي يشكي يقول لك ها وليدي عملها ودار كذا ها ويدور مع الاخرين كذا، انت la faute تاعك انت. بعد نروحوا للمؤسسه التربوية، من بعد نروحوا للمسجد، ومن بعد نروحوا للجمعيات. إلى غيظ ذا الوزير نصنا كذ الغلة ندوي علي عاون سي أم البواقي مولاني ذري من باش من قبل يدوس نقص نتمسخ ندوي سي الخارج وس نخدم يدري من سن ذي الصناعة ندوي ذي يعني ملي لاماني قبد في جلوزين ندوا إلى غا باش ولا لوزين يخدم 24 سوايع في 24 باش أسقوان الغلة ندوا محل مانيخ ديوان نغد في مولان يدير مني وين شولاغ باش بنا الوزينات نسن بصح قيمن نسمع طولن وبنا نش الوزينات وين البلي يدا يو هنان اسن هنان اسنكسن شال نيني امورثني يقوين اسيد نسلت. كل من استسلم قطعة ارض في فترة وين رادي سفيدان سلقا بوكال اوريف دي ولا الخدمة القانون الذي تطبق اكني يبغوا الحال القانون يفان ذكوايا يبيد أدنى القواعي بوكال تقول اش سفتي إمي لاني مسفتين يتراجون القواعي بوكال اللي تخصني وسفتي إلا قد تبدو ذيك سنة الخدمة وين راه يجن القا بوكال مبلغ سفتي إلا قد يخدم القانون إيفان ذكوايا. قانون واضح. وذي ولاد قاسم كل سنين ام بواقي بد علي عون فو زنزين الوسقث امزوارث ندواس جيج لوزين تاني الوسقث زنزن مورث موريتانيا بحال ما كيدي ولا فوقاني جلوزين ندوا اذا قسنطينة قساني يمضن خاطر يسمرش شروط الخدمة سلس الوزراء لوزيناثو ندوا يسفهم بلي ونيتي ويستاهلش الكل الحس في موغن خاطر قان اللوزين يساد على حساب ما تيقار القانون. سيد نسلت. حفاظا بصحة المواطن. إيوا حفيفر غف تزمرت نمزداغ ور نتجاورا ولو كان ذي الشك. ذاكن الدواء والصحة ورا نتدم لاريو على حساب القانون ونكوني نغلق اللوزيناكي نسوفرد من القانون وذي العظيم كان يمضبرنا اللوزيناكي يبود فلاس السلعة جلانا ذي وناع الخدماس أذي كس اللي خصاصين ولا غرس ونكوني أسنفتح نسنرنا رقبنا اللوزينات نصنع الدواوي يبيد أو ذو قدرنا الشروط ذي الصنعة الدواوي. على صحة المواطن هذا غير مقبول. سرب السيروية اللي جيين يجي البلان ننتظر 12 ذي الولايات في تماض البراج جزيزة في كتوضن الحساب سنة 13 الولايات هنا سلسلة دي البلانو زوت من أكثر 50 مليون نشجر جارو سقاس 2020 2026 وري مارزون القصاص 26 مليون نشجر 50 ذي المية سيمة ديوسان ذي البلانو يدس وجدن ولا روحنا المعاد 2026 محل ما كيدني صالح فرتاس سيسربس إيرويا اللي سيولاس ورفيقنا محمد سعدوني. تسعة كيف ثلاثة لي بروغرام كسعني صورديين نسعى البروغرام 2020 2023 عندها إني نوا غنزون أكثر من 30 مليون تجور تسعة كي نفوض نزان 24 مليون نسعى البروغرام ديالنا جديد 2023 2026 عندها إني عولا نزو 18 مليون تجور تسعة كي نزا 983 تجرة خمسطور إلا البروغرام النظام ديال تبعني الفلاح عندنا ديسيدي غنزون أكثر مليون تجور تسعة كي نزا 18000 يعني يكما نجمع أين كان الزاق صافي يرى 2026 نوا غنزو اكثر من 50 مليون تشور تسعة كي نزا 26 مليون تسمى ليكيفالون 51% نزا غنشتكي دي لير دو باراج فير تسمى حاشا لي ولايات الباراج فير لي كومين الباراج فير صافي نتوشي 13 ولاية 183 لي كومين صافي يوك البروغرام كي توشي الباراج فير ولا نستخدم لي زيسبيس ريزيستونت على سيشريس ا كرواسونس رابيد اي ايكونوميك. ربرتاج نغ وسو غنياوي ريذاغ يزنوزان يضغوان الماكلت كي سويحت نبدو كي البحر إذا يو خلال زيسن ذرشن تعاونن يخفون سنو تعاونن الفاميليات نسن ربورتاج نغ وسو أي لي في ذا يزنوزان لبني ذا البحر أي ربورتاج يكسوجد ورفقنا عبد النور بوريج. يا محاجب سخوني لدى من جو يا لبنيه يا لبنيه دي سويس سماضني المذن نيكولاس وسانسن وسوحل الحومان ذي شطوط البحر تعمن وتحوسن كذي مولانسن محرز يزيد كذا رؤوف ذرش نيكنو فازنوزان المحاجب لبنيه كلاتيا باش عاونن إمولانسن. هذا الشيء قاعد يا بابا نعاونو في الادوات المدرسية بيع بوي سربيتات نشري الادوات ليا وخاوتي ونلبسها نخدم على جال هذا الصح يخدمهم لي الدار انا نجيب باش نشري حوايج ادوات مدرسيه نبيع محاجب تخدمهم لي يما نعاون روحي. الجزائريين يقنوا فيها ذي الشظ لا مطراك وقلنا نغبلي الرشنا هنا دائما تسند وهنا تعاونتن سلساغن في اللسن. الدراري هادو كيشوف ماليه في الضيق وكذا، هذا من صغرو راجل، لو كان ما عندوش النشوة هذيك تاع راجل ما يقدرش يخرج يخدم على والو، يقول لك انا نلعب، انا نقرا، نفرح مع اصحابي، نعوم، نلقى des enfants، انا خوجا عفسه ويمشي بها، ايا محاجب ايا كذا، حنا احسن نوجهوهم ونعاونوهم، نشري عليهم. ف c'est pas facile يعني هما ليهم باش يشوفوا les autres كيما اللي قدهم يعوموا ويجوزوا les vacances à l'aise وهما يخرجوا باش يبيعوا، possible باش يعاونوهم ليهم على la rentrée، بالك ils sont nombreux في الدار 3 4 نعاونوهم. كي ندير la plage انا نشوف كاين ناس نلقاهم هكذا يبيعوا les beignets في الشط، ماشي normal كيما الباقي الدراري normal. Ce qui est dommage c'est que صغير يخدم شوية OK mais pas هكا toute la journée، c'est qu'ils vont dépasser une étape، تعلم دراهم ما يقراش. وهماغ الزافي الحمان اكد فوي ثواس الرشنان تفي هندي شطوط البحر زنوزان السلعة يمخلفن باش اعاونن اخفاونسن اتسغن دوزان نطوري وعاونن امولانسن. خبرند سربس الحوال وجنا قجل مقال نسني دي وطن غريمار باللي نوث نهلي الولايات الشرق السو الخميس الولايات هنين تبسكرا باتنا خنشلت بسا ومبواقي سوق هراس نوث ليلين جار نتنصف وسو مع 9 يذو يلي قرن والعبار ومان يلي جار 20 المعاذ 40 مليمتر. الأخبارات في اللجنة سيتوان غصبح ويجو فلسطيني يقزدمن الكاميويس في يجن البراج العسكر إسرائيل جمع غربي فلسطيني قبل لم يتوانغ ولنتان التوغي ينغو يج سي ثلاثة عسكريين توغ البراجني سيلجيت نظام العسكر إسرائيل تفن صباح 17 فلسطينيين ذي جنين ذي القدس توتفن كذ رام الله ويظن هذا التوغي يج فلسطيني يتوانغ سرساس لابوليس إسرائيل ذي القدس توتفن فلسطيني 17 سكاسن قل عمريس وموي والحساب ورشني فلسطينيين يتوانغ جماد غربي فلسطيني لمعدد 22 سجرون أو التذين لا يوض 34 ورشن فلسطينيين. ذي مورثن القابا خلال اللي غيرن تمراغ الجناس يكزورن وضوف لحكم سوغير سكن قبلنا العسكر ذي مورثون القابا ويكسن سقم كنيس نغدا قرضان تمورثو علي بونغون تن قتوغ يربح قلبوتي موغنسني 26 سكورون او تيدين لا جماعة تمورا يملك لنا جماعة تمورا افريقيين فرنسا مورث الانجليز الكل زورن توظف الحكم سوغيل ماكلار دخل مورث الكابون خبرني العسكري لان تفن الحكم ذي نتيبليخ سكوسي والخميس هناني مع شوران تمورث وتقنا عودنا ولان العوايد نسن وتقنا يورن سلت ستان الصباح مع ستان تمديك وقيم ويقيم يتومنع عن تومنع هيك فلاس نسيل ستان تمديك المعاد للستة نصبح العسكري كتفن الحكم سوغيل قم كانوا قرضان تمورث علي بانغو من بعد ايمي ديبان باللي الثاني قربحن ذي الفوت وسني 26 اوت اكثر 64% ذي الوقت ذي تولى حسابات في مزورة غسا ربحي متشح نظن ونتي البير اوندو اوسا يميتو سيغن برك ذي لا حسابات نقولا 30 ذي المية سيل صواث سميت العسكري ذي 12 في السينن قرضان العسكري اختارن الجنرال بريس اوليغو نقيمة باشيلي في يخف الحكم الجديد ذي مورثو نل غابون الحكم جديد يقنن الحدود نتمرت ويكسل كل السربس الدولة قتوغسي قبل محل الحكومة ذي البرلمان كذ السنة 12 نت فلاس تقريبا 12 دقائق من الاخبارات نوسو الصفا ورفيقنا حسن يتقاسي كذ حكيم هذه تكنيك توكنا محمد وذي لاريجي سامر من قيمتي لهنا وسنون دزايم.